السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا متتبعي القناة، كنرحب بكم معايا مجددا في فيديو جديد اليوم إن شاء الله. اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على ميكوسيل، بحكم بأنه دابا كيف ما كنعرفوا الخريف وغيكون فصل الشتاء، فالوليدات بطبيعة الحال كيكون عندهم مشاكل ديال لاتو أولا ديال الكحبة أولا ديال السعال كيف ما كنقولوا. فهنا غنشارك معكم هاد ميكوسيل، هاد السيرو اللي هو زوين بالنسبة للأطفال. هاد السيرو اللي هو فيه واحد المادة اللي سميتها كيف ما كنشوفوا الكربوسيستين، فيه 2% من الكربوسيستين. هاد الماده هي اللي نورمالمون كتنقي الصدر ديال الوليدات، فالاغلبيه ديال الوليدات في هاد الوقيته كيكون عندهم هذيك لاتو، وكتكون عندهم لاتو عامره، يعني كتكون عندهم لاتو فيها الكخشه وما كيعرفوش كيفاش يخويو الصدر ديالهم اولا كيفاش ينقيو الصدر ديالهم. فهاد ميكوسيل البنات فكيعاون الوليدات باش يخويو. غير هو نورمالمون كنعطيو واحد الكويار 3 المرات في النهار، يعني كنعطيو واحد الكويار في الصباح وكويار في 12 وكويار في الليل، وضروري نتبعوها البنات باش يعطينا واحد التريتمون، واحد يعني واحد الفعاليه اللي غتكون مزيانه. الحاجه الوحيده اللي غنقول لكم هو بالنسبه للاطفال اللي غتكون عندهم حساسيه ديال الكربوسيستين ما غادينش ياخذوا، وكذلك بالنسبه للاطفال اللي عندهم قل من سنتين ما غادينش ياخذوا. غادي تقولوا لي لي فارماسي راكم كتعطيو نتوما قل من عامين كتعطيو هاد ميكوسيل، ولكن حنا ملي كنعطيو ميكوسيل قل من عامين، يعني عام وشي حاجه، فاحنا قبل ما كنعطيو هاد ميكوسيل فاكيد كنسولوا الام ديال الوليد اولا ديال البنيه واش عنده حساسيه، واش عنده شي حاجه، واش عنده يعني واش عنده شي مرض، واش عنده ليبيليبسي، واش عنده القلب، واش عنده يعني بزاف الاسئله. وانا بيني وبينكم ما نقدر نعطي الا لا كانت شي كليانه ديالي اللي هي كليانه وكنعرفها وكنشوف هذاك الوليد معاه، وهذا من غير هادشي ما نقدرش نعطي. لان هاد ميكوسيل اولا اي سيرو فيه الكربوسيستين، سوا ميكوسيل سوا غيناتيول سوا برونكاتيول، يعني بزاف لي سيرو اللي ولاو كيتعطاو من عامين والفوق. اذا هنا غنجي نهضر لكم على طريقه الاستعمال كيف ما قلت لكم. الا كان شي انفيكسيون في الصدر بطبيعه الحال كتكون عندنا ضروري ناخذ انتيبيوتيك. كناخذ انتيبيوتيك وكناخذ معاه ميكوليتيك اللي كيكتب لك الطبيب هو هذا اللي كنهضروا عليه، سوا ميكوسيل سوا برونكاتيول سوا برونكوفلويد سوا برونكوكود، يعني كلهم هادو فيهم الكربوسيستين. وكيعطيك معها شي اونتي انفلاماتوار، سوا كيعطيك بريفين على حسب ممكن تكون، لان ملي كتكون لانفيكسيون بطبيعه الحال كتكون معها سخانه، يعطيك شي اونتي انفلاماتوار، يعطيك شي اونتي بيريتيك، ويعطيك معها اونتالجيك. راه ملي كنقول البنات اونتي انفلاماتوار واونتي بيريتيك واونتالجيك راه كيكون غير واحد السيرو، بحال بريفين بحال اجيفين بحال انترالجيس بحال يعني غير سيرو اللي كيكون فيه ليبوبروفين، وكيكون فيه هو كيخدم 3 الخدمات، كيخدم اونتي بيريتيك واونتالجيك واونتي انفلاماتوار، يعني كيخدم 3 الخدمات. ماشي غتبقاو تاخذوا بزاف ديال الادويه. حاجه اخرى بالنسبه من الوليدات الصغار كيكون عندهم مثلا لاتو، كيكون عندهم الكحبه ديالهم عامره، كنعطيهم ميكوسيل وكيكون نويوفهم عامر. فاملي كيكون هذاك النيف عامر، سواء كنديروا لهم واحد ستيغيمار، يعني هذاك الماء كما كنسميوه حنا الماء البحر اللي كيدار في النيف، او لا كيكون عندهم الصدر ديالهم مزير وكتكون عندهم مشكل ديال النهجه وكتكون عندهم مشكل ديال هكا السخفه، فاحنا تما كنعطيو لي كورتيكويد، سواء كنعطيو سيليستين اولا كنعطيو بيتاستين اللي هما ديغوت اللي هما نقيطات، كنعطيوهم ديك 5 نقيطات من الصباح للصباح مده ديال واحد 5 ايام، وكنحبسوا هذاك الكورتيكويد وكنبقاو غاديين في التريتمون ديال ميكوسيل ولونتيبيوتيك. ملي كنكملوا الوقت ديال لونتيبيوتيك 8 ايام بطبيعه الحال كنحبسوا وكنكملوا غير السيرو ديال الكحبه. الخطا اللي كيديروا اغلبيه السيدات هما ملي كياخذوا لونتيبيوتيك كيف ما كان لونتيبيوتيك نورمالمون كنقولوا حنايا 8 ايام عاد كنحبسوا. الوغ كاينه السيده اللي كتاخذ لونتيبيوتيك كدير فيه 2 جور اولا 3 جور وكتحبسوا، كتشوف ولدها مزيان كتحبسوا، كتقول لك صافي راه جا معاه راه ما بقاش مريض. ولكن هنا كنهبطوا ليه المناعه. علاش؟ لان حنا كنبداو التريتمون ما كنكملوش، يعني غادي يضرب لك غير واحد شهر ونص وغيعاود يمرض لك. ونورمالمون لونتيبيوتيك كيتخاد من 6 شهور، وهذا هو الخطا الكبير اللي كيديروا السيدات فيما كيمرضوا لهم وليداتهم، كيمشيو لونتيبيوتيك. الله يجعلو ياخذ حتى 2 مرات في الشهر ما كيهمهمش، المهم كياخذ لونتيبيوتيك باش الوليد يصح. هذاك الشيء علاش البنات خديتو التريتمون كملوه، خديتو لونتيبيوتيك ما بغيتوش تكملوا لونتيبيوتيك ديال 8 ايام، راه كاينين في لي فارماسي كيتباعوا
لي زونتيبيوتيك غير ديال 3 جور، بحال زيتروماكس، بحال ازيكس، بحال يعني راه كاينين بزاف. هاد ازيكس وزيتروماكس فيهم تريتمون ديال 3 جور، كل نهار كتعطيه لا دوز ديالو مده ديال 3 ايام. هادو كيكونوا شويه غاليين ولكن كيكونوا حتى هما مزيانين. وبالنسبه لي زونتيبيوتيك الاخرين سوا لي ساشي بحال اوغمونتان، بحال زاموكس، بحال اكلاف، بحال سوكلاف، فهادو ضروري خاصهم يكونوا بين 6 ايام حتى ل 8 ايام البنات. فكنتمنى هاد الشرح ينفعكم اليوم وتستافدوا، لان كيف ما قلت لكم دابا الوقيته ديال الخريف كتعرفوا الوليدات اغلبيه الوليدات كيمرضوا. فانا اليوم شاركت معكم هاد ميكوسيل، هذا اللي هو سيرو ديال الكحبه اللي كيتعطى للوليدات اللي عندهم الكحبه عامره من عامين والفوق، وكياخذ فيه واحد الكويير 3 المرات في النهار. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو الجاي مع معلومه جديده.